موجودين بالربوة، الساعة هلا 2 بالليل، اليوم يوم الجمعة، يعني صرنا السبت. بسموا اليوم جمعتهم جمعة المزلة ولا الموت، وهي هي المزلة ولا الموت. شوفوا الناس شلون. بتعرفوا بقول لكم شغلة، حلاوة شعبنا هو شعب طناش. يعني برأيكم الساعة 2، 1:30، 2 بالليل، يعني هالزحمة والعالم واليوم الجمعة. طبعا بنوثق المقطع بمقطع الأرض السعيدة ومقاطع حرستها وإجراء المكالمة اللي من شوي أجريتها. أنا موجود لما كنت موجود بحرستها. شايفين السير، طلعوا هيك على حركة سير قدامي. الشام على الفيسبوك شوام بنحب الشام. سوريا الله والأسد حاميها. شبكة أخبار سوريا معكم نبراس. يمكن في معنا كان هناء بسوريا الله والأسد حاميها، طلبت مني اني احط ام كلثوم، احط غنية مناسبة. امبارح طلبت مني هذا الطلب، بس صدقا انا ام كلثوم امبارح لما حطيتها لما كنت بالميدان كانت طالعة بالراديو وهي ما معي هون، فاخترت لكم هي الغنية. كل عام وبلدنا قائدنا بألف خير وعطول بخير يا شام. برجع بقلكن بدنا منكم تكبروا صفحة شام، والفيديوهات بإمكان الجميع ينشرها، وهي ملك لإلكن وليست لإلي. تاخذوا رابط الفيديو وبتنشروه بس. بنلاقيكم بمقطع تاني عن قريب.